بسم الله الرحمن الرحيم. أحكام التجويد لهذه الآيات المباركات. والنجم. النون المشددة أكمل ما تكون الغنة. الجيم جاءت ساكنة إذا مقلقلة، حروف القلقلة قد بجد. والنجم إذا. الميم مكسورة. إذا مد طبيعي حركتان. والذال من الحروف اللثوية التي تخرج من طرف اللسان مع أطراف الثانية العليا. هوى. الهاء من أقصى الحلق. المد طبيعي حركتان. الواو طبعا مرققة لذلك جاءت ألف المد مرققة. هوى. ما مد طبيعي. ضل. ضل. الضاد حرف مفخم من حروف التفخيم، خص ضغط قذ. وكما قلت من قبل حروف الاستعلاء هي خص ضغط قذ، أي اتجاه ضغط الحرف عند النطق به إلى الحنك، عند النطق به إلى الحنك الأعلى. هذه هي حروف الاستعلاء مع ضل. أما اللام من الحروف البينية المرققة. صاحبكم. الصاد حرف مفخم خص ضغط قذ لذلك جاءت ألف المد مفخمة. صاحبكم. ننتبه جيدا أحبتي، الباء مضمومة. صاحبكم. صاحبكم. وما ميم ساكنة بعدها واو إظهار، حكم من أحكام الميم الساكنة. وما مد طبيعي حركتان. غوى. الغين حرف مفخم. الواو كما قلت مرققة لذلك جاءت ألف المد مرققة. المد طبيعي حركتان. وما مد طبيعي. ينطق. هنا إخفاء بغنة والغنة مفخمة لأن الطاء حرف مفخم. ينطق عن الهوى. عن الهوى مد طبيعي حركتان. إن هو إظهار نون ساكنة بعدها هاء. هو إلا مد طبيعي. وحي يوحى. الأول هنا تنوين بعده ياء إدغام نقص غنة. الحاء من الحروف المهموسة فحثه شخص سكت. والحروف المهموسة كما قلت من قبل هو جرين كثير للنفس. يوحى. وحي يوحى هكذا المد طبيعي حركتان. علمه شديد القوى. هنا مد صلة صغرى حركتان. علمه شديد. هنا مد صلة صغرى مقدار المد حركتان. شديد أيضا مد طبيعي حركتان. القوى مد طبيعي أيضا. ذو. الذال كما قلت من قبل حرف من الحروف اللثوية. الذال. الضاء. الثاء من الحروف اللثوية التي تخرج من طرف اللسان مع أطراف الثانية العليا. المد طبيعي حركتان. ذو. مرة. مرة. الميم مرققة. الراء جاءت مفخمة لأنها مفتوحة. مرة فاستوى. ذو مرة فاستوى إخفاء بغنة تنوين بعد فاء. فاستوى مد طبيعي حركتان. وهو بالأفق الأعلى. وهو. ننتبه جيدا أحبتي للحروف وأزمنة الحروف. وهو. لا أقول وهو. وهو خطأ. وهو بالأفق الأعلى. طبعا القاف حرف مفخم ولكن درجة أقل في التفخيم لأنه مكسور. الأعلى. العين من وسط الحلق. طبعا الهمزة من أقصى الحلق. العين من وسط الحلق. ننتبه المد طبيعي حركتان. ثم الميم المشددة أكمل ما تكون غنة. دنا مد طبيعي. فتدلى مد طبيعي أيضا والكلمة كلها مرققة. فكان مد طبيعي. قاب. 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 القاف حرف مفخم من حروف التفخيم خص ضغط قذ مخرجه اللسان أي من أقصى اللسان مع ما يحاذيه من الحنك الأعلى يعني المنطقة الرخوة. قا. باء. باء. الباء حرف مرقق من الحروف المهموسة كما قلت عفوا من الحروف الشديدة. أجد قات بكت. قاب قوسين. لو وقفت على قوسين مد لين 2 أو 4 أو 6 حركات. طبعا لو وصلتها المد طبيعي حركتين مقدار المد حركتان. أو أدنى. الدال مقلقلة قلقلة صغرى لأن في وسط الكلمة. المد طبيعي حركتان. فأوحى إلى مد منفصل.
لأن حرف المد في كلمة والهمزة في كلمة أخرى. فأوحى إلى، مقدار المد 4 أو 5 حركات. إلى طبعا مد طبيعي حركتان. عبد، فأوحى إلى عبده ما أوحى. عبده الباء مقلقلة. عبده ما مد صلة صغرى حركتان. ما أوحى أيضا مد منفصل. أوحى مد طبيعي حركتان. ما كذب مد طبيعي. ما كذب ننتبه للحركات. الفؤاد مد طبيعي. ما رأى، رأى، رأى الراء مفخمة لأنها مفتوحة. الهمزة من أقصى الحلق. المد طبيعي حركتان. أفتمارونه الراء مفخمة لأنها مضمومة. أعتقد أن بقية الكلمة مرققة لأنها ليست بها حرف مفخم. أفتمارونه كلها مرققة مع الراء. أفتمارونه على مد صلة صغرى حركتان. ما يرى مد طبيعي والراء مفخمة. وننتبه الياء مرققة لكن الراء مفخمة. يرى. ولقد الدال المقلقلة. رآه، رآه مد شبيه بمد البدن. رآه نزلة أخرى، نزلة أخرى هنا مد طبعا مد طبيعي. وهنا تنوين بعده همزة إظهار. عند إخفاء بغنة. سدرة المنتهى. سدرة، سدرة الدال مقلقلة الراء مفخمة. الهاء طبعا. سدرة المنتهى إخفاء بغنة والمد طبيعي حركتين. عندها مد طبيعي وهنا إخفاء بغنة. جنة المأوى النون المشددة أكمل ما تكون غنة. المأوى مد طبيعي وطبعا الهمزة من أقصى الحلق. ننتبه. إذ يغشى السدرة، يغشى السدرة. إذا هنا سقطت ألف اللينة لعدم انتقاء الساكنين. وننتبه الغين حرف مفخم. السدرة الدال مقلقلة الراء مفخمة. ما يغشى ننتبه لرخاوة الغين أحبتي. وكما قلت من قبل الرخاوة جريان الصوت عند مرور في المخرج. ما مد طبيعي حركتان. زاغ طبعا مد طبيعي والغين حرف مفخم. زاغ البصر، الباء مرققة الصاد مفخمة. الراء جاءت مفخمة لأنها مضمومة. وما طغى الطاء والغين حرفين مفخمان لذلك جاءت الألف اللينة مفخمة. لقد الدال مقلقلة. رأى مد طبيعي. من آيات هنا إظهار وآيات مد بدل حركتان. آيات ربه الكبرى. ربه الراء مفخمة. الكبرى الباء مقلقلة قلقلة صغرى لأنها في وسط الكلمة. الراء مفخمة لأنها مفتوحة. المد طبيعي حركتين. أفرأيتم اللات والعزى. أفرا الهمزة همزة قاطع تنطق ابتداء ووصلا وقفا. الفاء من الحروف المهموسة. الراء جاءت مفخمة لأنها مفتوحة. أفرأيتم ننتبه جيدا. ضمة ميم الجمع لعدم انتقاء الساكنين. اللاتي مد طبيعي. اللات والعزى مد طبيعي أيضا. والعزى أيضا ازاي حرف فيه صفة رخاوة. لقد ومناة مد طبيعي. الثالثة مد طبيعي أيضا. والثاء من الحروف اللثوية التي تخرج من طرف اللسان مع أطراف الثانية العليا. الأخرى مد طبيعي والراء مفخمة. ألكم الذكر ضمة ميم الجمع لعدم انتقاء الساكنين. وله الأنثى إخفاء بغنة والمد طبيعي. نون ساكنة بعدها ثاء. تلك إذا قسمة إخفاء بغنة تنوين بعد قاف. قسمة ضيزى وهنا أيضا إخفاء بغنة وضيزى مد طبيعي. إن هي إلا إظهار. إلا أسماء
هنا مدان، الأول منفصل والثاني مد متصل، وكلاهما من المد الفرعي بسبب الهمزة، وكلاهما 4 أو 5 حركات، لكن المد المتصل واجب المد. أسماء سميتموها، تنوين بعد سين إخفاء بغنة، وننتبه جيدا الميم المشددة أكمل ما تكون غنة. سميتموها والمد طبيعي، لكن طبعا سميتمو مد طبيعي. سميتموها أنتم، هنا مد منفصل. وآباؤكم، المد الأول مد بدل، آباء مد بدل حركتان. آباؤكم مد متصل. آباؤكم إدغام كامل بغنة. ما أنزل، هنا مد منفصل. ما أنزل إخفاء بغنة. أنزل الله، اللام في لفظ الجلالة مفخمة لأن ما قبلها مفتوح، بها مد طبيعي. من سلطان إخفاء بغنة. سل السين واللام مرققين لكن الطاء مفخمة. سلطان إن إظهار. إن يتبعون إدغام نقص بغنة. إلا الظن، النون المشددة أكمل ما تكون غنة. وما تهوى الأنفس، سقطت الألف في تهوى لعدم التقاء الساكنين. الأنفس إخفاء بغنة. ولقد الدال مقلقلة. جاءهم مد متصل. جاءهم من إدغام كامل بغنة. من ربهم إدغام كامل بغير غنة. ربهم الهدى، ضمة ميم الجمع في ربهم لعدم انتقاء الساكنين. الهدى مد طبيعي. أم للإنسان، هنا إخفاء بغنة. ما تمنى، ننتبه النون المشددة أكمل ما تكون الغنة. فلله الآخرة مد بدل حركتان. والأولى مد طبيعي. وكم من إدغام كامل بغنة. من ملك إدغام كامل بغنة. ملك في إخفاء بغنة. في السماوات، لا في السماوات سقطت الياء في حرف الجر في لعدم انتقاء الساكنين. السماوات مد طبيعي. لا تغني مد طبيعي. شفاعتهم شيئا، لو وقفت على شيئا مد عوض، عوضنا عن التنوين بالفتح بألف مادة مقداره حركتين، لكن لو وصلتها فهي إظهار. شيئا إلا. من بعد إقلاب، نون ساكنة بعدها باء. بعد أن يأذن إدغام نقص بغنة. يأذن الله، اللام في لفظ الجلالة مفخمة لأن ما قبلها مفتوح. لمن يشاء إدغام نقص بغنة. يشاء مد متصل. ويرضى، الراء مفخمة لأن ما قبلها مفتوح. الضاد مفخمة لذلك جاءت ألف اللينة مفخمة، والمد طبيعي حركتان. وجزاكم الله خير.